يعني يخرجوا من الاطار، مثل بن ناصر اللي راهو مصاب. ميلان من اكبر الاندية العالميه، ويعني الاصابة تاعو كانت في ميلان، donc هو اللي يتكفل به وعندهم الامكانيات الكبيرة يعني.